من ود الله للتائب أن الله عز وجل يبدل سيئاته إلى حسنات، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. واحد طبق فاستغفر الله عز وجل وتاب إليه، ما هي الثمرة؟ إن ربي قريب مجيب واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ما هي الثمرة؟ إن ربي رحيم ودود. يا الله، إن ربي رحيم ودود. من ود الله للتائب وللمستغفر أن الله يحبه. قال الله: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ماذا يجد من الله؟ روحك ما يهمها اعتقاد ويقول ربي سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. عندما بشر من جلس في مجلس يذكر فيها الله عز وجل قال عليه الصلاة والسلام: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله عز وجل في من عنده. وفي حديث آخر يقول تبارك وتعالى لهذه الوجوه التي اجتمعت في بيت من بيوت الله عز وجل وطلبت هذا المجلس المبارك، في آخر المجلس يقول تبارك وتعالى: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فأسأل الله جل في علاه أن يجعلنا ممن يدخل في هذا الحديث، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن قال الله فيه: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ثم أثنى عليهم جل في علا فقال: أولئك هم المؤمنون حقا. يا الله، جميل عندما يثني الله عز وجل عليك. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اجعلنا ممن يدخل في هذه الآية. إخواني في الله، ما أجمل القرآن وما أجمل عندما يتأمل الإنسان كلام الله عز وجل. الغاية من إنزال هذا القرآن العظيم أن نتأمل في معانيه وأن نتفكر في آياته. الله جل في علا يقول: كتاب أنزلناه إليك مبارك، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ويقول الله سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ويقول ربي سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن
أم على قلوب أقفالها. إن أعظم ما يتذكر به المتذكر هو أن يذكر نفسه بكلام الله عز وجل، ويذكر أصحابه وإخوانه بكلام الله عز وجل. فإن الله جل وعلا قد أمر محمد صلى الله عليه وسلم أن يذكر الناس بكلام الله. قال الله سبحانه وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. لأن هذا القرآن عظيم الذي سماه الله عز وجل موعظة للعالمين وموعظة للناس أجمعين. يقول الله جل وعلا: يا أيها الناس، هذا نداء لجميع الناس، يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. يا إخواني، آية اليوم سمعتها في صلاة المغرب، والله إنها مؤثرة. من أجل ذلك طلبت المصحف وفتحت على هذه الآية حتى أقرأها بين يديكم. الله سبحانه وتعالى يختم سورة المدثر بآية عظيمة جدا. يقول ربي سبحانه وتعالى فيها: وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة وهو العظيم سبحانه وتعالى. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. كيف لا يكون سبحانه وتعالى هو أهل للتقوى، وهو الذي رفع السماء بلا عمد نراها. والله جل وعلا هو الذي قال في سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. كيف لا يتقى سبحانه وتعالى ويعظم وهو الذي قال في سورة النبأ: وبنينا فوقكم سبعا شدادا. كيف لا يتقى سبحانه وتعالى وهو الذي خلقنا وهو الذي شق أسماعنا وأبصارنا. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. قال ربي: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. كيف لا يتقى جل في علاه وهو الذي خلق الملائكة ولا يحصي عددهم إلا الله، خلقهم بأوصاف عظيمة: مثنى. الله عز وجل قال: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولو أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
كيف لا يتقى سبحانه وتعالى وهو الذي أخبر عن الملائكة إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. كيف لا يتقى سبحانه وتعالى وهو الذي خوفنا بنفسه فقال ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. كيف لا يعظم سبحانه وتعالى وهو الذي خوفنا بنار تلظى لا يصلاها إلا الأشقى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى. الله يجعلنا من المتقين. الله عز وجل يقول هو أهل التقوى وأهل المغفرة. الله عز وجل ذكر بعدها وأهل المغفرة. لماذا؟ لأن المتقي مهما بلغ من تقواه لابد أن يخطئ، لأن المتقي غير معصوم، لأن الله عز وجل أخبر أن المتقين يمسهم طائف من الشيطان. يقول ربي إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. قال الله عز وجل في سورة آل عمران وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ما هي صفاتهم؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة من أجل ذلك قال وأهل المغفرة لهؤلاء الذين فعلوا الفاحشة وهم من أهل التقوى. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. تبارك سوف أختم بثلاثة آيات تدل على رحمة الله وعلى كرم الله وعلى لطف الله سبحانه وتعالى لعباده. الله سبحانه وتعالى يقول وهذه بشرى لمن تاب وهذه بشرى لمن استغفر. يقول الله جل وعلا في سورة هود، والله يا أخواني علينا أن نسمع ونطبق فقط. الله جل وعلا يقول فاستغفروه ثم توبوا إليه. واحد طبق فاستغفر الله عز وجل وتاب إليه. ما هي الثمرة؟ إن ربي قريب مجيب. هذه الثمرة. الله عز وجل يقترب منك
ثم بعد ذلك الله عز وجل يستجيب دعائك. فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. هذه الآية الأولى. الآية الثانية في نفس الصورة، هؤلاء الأنبياء يقولون لأقوامهم استغفروا الله، يدعونهم إلى الله عز وجل، يدعونهم أن يتوبون إلى الله سبحانه وتعالى. وهذا خطاب شعيب لقومه. قال الله عز وجل واستغفروا ربكم. أتعلمون ما معنى ربكم؟ ربكم الذي أطعمكم، الذي رباكم، الذي لم يترككم وأنتم في بطون أمهاتكم. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ما هي الثمرة؟ إن ربي رحيم ودود. يا الله، إن ربي رحيم ودود. من ود الله للتائب وللمستغفر أن الله يحبه. قال الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. من ود الله للتائب أن الله عز وجل يبدل سيئاته إلى حسنات. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن ود الله عز وجل للتائب ربما تكون توبته سبب في دخول له الجنة. والدليل على ذلك يقول الله عز وجل في سورة مريم إلا من تاب. الله يجعلنا من التائبين. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. الله يجعلنا من المستغفرين التائبين. وأختم أحبابي في الله هذه الكلمة بآية تبعث لنا الأمل بالعودة إلى الله والرجوع إلى الله. كيف لا نرجع إلى الله ومحمد صلى الله عليه وسلم يرجع إلى الله في اليوم 70 مرة، يتوب إلى الله ويستغفر إلى الله 70 مرة، وفي رواية 100 مرة. يقول الله عز وجل ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ماذا يجد من الله؟ بالله اسمع كرم الله ورحمة الله لمن عاد وتاب. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. اللهم اجعلنا من أهل التقوى، اللهم اجعلنا من أهل التقوى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها سرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إلهنا وخالقنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. إلهنا وخالقنا وارزقهم الفردوس الأعلى بغير حساب ولا عذاب يا ذا الجلال والإكرام. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبي محمد. جزاكم الله خير. سامحوني أحبابي في الله على الإطالة. شكرا جزيلا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.